لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. واسمع ماذا يريد ربك جل وعلا تبارك وتعالى، ماذا يريد منك؟ يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده نتكبر على رب العالمين. حياتنا بيده وموتنا بيده، رزقنا بيده، رواحنا بيده، غدونا بيده، والله دخولنا إلى خلائنا بيده، قضاء حاجاتنا يا عباد الله من بول أو غائط بيده. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.